يشافيه ويعافيه. نعم، قدوة، وهذا تاريخ ديال الملوك. والحمد لله انه كاينه واحد السياسة وكاينه كاينه واحد الادارة وكاينه بزاف ديال الحوايج. انك انت كمغربيه ولا انا كان مغربي، انا ملي نطلع من الداخلة ونطلع للرباط ولا نطلع لفاس ولا الوجده ولا هذا، كنمشي كنلقى واحد الامن والامان كمغربي. وانتم ملي كما ذلك انكم تطلعوا للجنوب، طلع مازال طلع الكليميم ولا طلع للطنطان ولا طلع للعيون ولا طلع للداخله، انه الامان اللي انت تعرفه في بلادك هو اللي كاين، يعني ما كاينش فرق. والحمد لله بهذه النعمة اللي نعم علينا الله سبحانه وتعالى. الحمد لله. والحمد لله. السلام عليكم جميعا. مرحبا، تفضل استاذ، تفضل. قلتي على جنون الصحراوية طلع. ما يمكن لناش نعيشوا بدون مؤسسات، فالمؤسسات هي اللي كتخلي ان يكون الامن والامان. الحمد لله. هذه واحد المسالة كتجري لنا حنا في الدم. فهمت؟ تماما. فهمت. والحمد لله انه واحد المسالة خاصكم تعودوا مستوعبين بها، انه بالنسبة حتى القميص هذا ولا داكشي ما نعرف انا ما على بالي بها. قفطان. القفطان، هذا القفطان انه في المغرب. شنو انه البارح انتهت الاخبار ديالو، فهمت؟ لانه كانوا بعض الجزائريات انهم قلدوا، وانا عندي تاريخ، انا كاع عندي تاريخ، وعندي انه كاين جزائريون يعني في 85 وكذا وهذا كانوا كيجوا ويشروا القميص هذا ويدوه وعيا وما قدوا وين يدخلوا ليه. كانوا يشروه الجزائر انه باش يحارفوه، باش يقلدوه، باش يسموه، ما لقاو ليه تاريخ. ومشى حتى للشينوا وخدموه ب la machine هذا، ما لقاو له حل. من الحاجة اللي هي تقليدية. لأن المغرب هو الأصل. أنا شوف، أنا لأن المغرب الأصل. فالجزائر الفرع. لا شوف، احنا خلينا من الجزائر، احنا ما ندخلوا كاع في الجزائر، احنا الجزائر نعرفوا لا، هو التاريخ. دابا تجبدتي القميص من القميص، ما عمر أنا الإنسان الحاجة أنه الوحيدة يتبع. اللي كان أنا شوف، اسمع لي، أنا كصحراوي مغربي، أنا الحاجة الوحيدة اللي كتهمني أنه بالنسبة للمجلس، فهمتي؟ اش نزلتي؟ أنا اللي كيهمني هو أنه ال dossier اللي حنا دريك 60 عام ولا ما نعرف 50 عام ديال الصحراء أنه انتهى. هذا هو اللي كيهمني. ما بالنسبة للدكشيطة ولا ما نعرف القميص هذا ولا ما نعرف، والله ما على بالي به. هذه حاجة ثانية، أنا ما غير ما أنا ما بحثت فيه، ما بحثت في هذه المسائل، ولكن أنا متبع واحد السياسة ثانية. أنا ماشي مع الدوسي ديال الصحراء. أميرة. نعم. كيف اسمح لي يا خويا الله تكسر ولا قاطعتك. شنو؟ باش تعاودي كيفاش الحياة؟ والله إلا الحمد لله. الإيجابية. ها؟ والله إلا بخير، بقى أنا هي الضحك والنشاط، الحمد لله على كل حال. ليس اللي عنده صحته يا الأخت، ليس اللي عنده صحته ما ما خاصو تنطلعوا والو. اللايف نديروا الطاقة الإيجابية ونضحكوا فهمتي؟ سمحوا لي، سمحوا لي، وقد دخلنا في شي بعيد علينا، حوايج اللي بعيد علينا. لا ماشي مشكل اخويا، ماشي مشكل. لا شوف يا اخي، الانسان اللي عنده صحته عنده كل شيء. وهذاك الشيء اللي كاين بصح، حنا كنا خاوه وكنا عرب وكنا لا، مسلمين حنا شوف، الله حنا يحفظنا جميعا يا ربي. كيجمعنا drapeau واحد وكيجمعنا وطن واحد، الحمد لله. عود صحراوي ولا عود شلح ولا عود ريفي ولا عود كما بتعود، الحمد لله. عندنا drapeau واحد كيجمعنا، الله الوطن الملك. سلات الاخبار. جوكير مرحبا بك خويا جوكير، فتح mute. مرحبا، السلام عليكم. المهم انا نقول لك الاخت العزيزة، شكرا لكم على المساحة. بخير لاباس عليكم، كلشي مزيان، الله يعطيك الجنة. مرحبا بك خويا. المغربية الحرة. عدويه، مرحبا مرحبا بك خويا. طبعا نقول لك قالوا كلشي اللي قال لك صحراوي انه الاصل ديالو امازيغي، فهمت؟ انا من العيون، من العيون. تعود من العيون ولا تعود من ما تعود. احنا نقول لك واحد صحراوي يقول لي القبيلة ديالك من وين، انه امازيغي. ديما كلهم صحراوي، يقول لك انا صحراوي انه الاصل ديالو امازيغي، لانه كاين القبائل هما اللي صحراوه، هما الرقيبات ولا التدراري ولا الدين، هادو اعرب وما هم صحراويين، هما لا مستوطنين في الصحراء، هما جايين من اليمن، فهمت؟ هما سكان الصحراء، هما الامازيغ. هذه واحد اهلي، هذا واحد الطرح حنا دخلنا فيه. لا جينا نهضروا على الاصل، حتى واحد ما قال. لا هو شوف تاريخ، لا هو شوف ولا واحد. عزيزه، شوف الاخت العزيزة، اسمحي لي نقول لك، هو مزيان، هو الانسان مزيان يبحث في التاريخ. ايه صح، متفقه معك. حنا كمغاربه ما قريناش التاريخ ديالنا صحيح، ولكن معليش، ولكن مزيان الانسان كلشي دابا كاين. دابا اي حاجة تبحث فيها انه كاينه، كاين الروبو دابا، كاين غير واحد تقول غير كلمة كذا، اي انسان سقساتي يعطيك الجواب ديالو. مزيان الانسان سقسي التاريخ ديالو، فهمتي؟ وانا دابا غيطلع، شوف انا غيطلع عندي مثلا جزائري هو غير مصطنع من فرنسا، ويطرح علي سؤال ويقول لي مثلا من كان يحكم المغرب في 1800 دياش وصلنا المغرب. لا التاريخ، شوف هادشي ديال التواصل الاجتماعي، هادشي ديال التواصل الاجتماعي. اميره نعم، حنا راه ما بغيناش نهضروا في هادشي، داكشي بعيد علينا صافي.